اللي حقيقة ذكاء اصطناعي حبيباتي، بمشي بتحرك. كبس لي. نرفع التكبيس، نخليه تكبيسنا اعلى اعلى اعلى. عندها 1000 بال live عتبانة عليهم ولا حدا عم يكبس، ولا حدا عم يكبس. التكبيس عنا وبس، وليه تكبيس للملوك، التكبيس اللي عندي وبس. كافي. مو إذا بتلبسي لهم فراولة إذا حبيبتي أنا لابسة لنفسي، أنا بعمل أي شيء لنفسي، بعمري ما عملت شيء لحدا، بس للماما بعمل، للماما بس. ما رح يعبروكي. بتقولي أنا بعدين ما خصك فيني، خليكي بحالك وجيبي 5000. وينه؟ وينه؟ بدي اشوفه اللي كان عامل فيه قبضاي، وينه؟ ضيفوني على السناب موجود بال bio، ضيفوني بس بضيف يلي بيدعمني. يلا شدوا. تكبيس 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 أعلى، شدوا تكبيس. برافو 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 برافو، شدوا. آخ علي السمنة عسد. بتعرف أنا اليوم فقت يعني فتحت متأخرة شي 12:30، وحدة إلنا. آه.